بدي وقف خاطب الناس وجها لوجه، بدي الناس تعجب بيلي عم قدمه، بدي إياهم يحسوا إني عنصر فاعل ومفيد. وبالمدرسة ما كان في حدا عنده هالطموح ولا واحد. كان في كم واحد يهرجوا ويضحكوا وينططوا على مسرح المدرسة، بس أنا مو هيك.